ما دخل ثالث ابد، بس انت ردت الجرى والصار من ايدك. تدرين اكره الوهم من البداية، ولك شاقت لي ما اريدك. كل فترة تهوى شخص مثل اليخم السلع تستنقل يفيدك. وخليت نقطة كره تشبه الشام الشفت متوسطة بجيدك. مريت سيف الهوى وما مرني مرسالك، ورغم اني ما قصرت طولت خلقي بوقت كنت انت والله علي تطاول لسانك. يا البايع الحالك مثل اللي يضم القبر ضميت قمصانك، بس بيك ما غزرت صويحي بالمصلحة ما تسوي بس شانك. يا صبحت ضدي انتهت بينا، ترى مثل اللي يشرب الخمر ما قعدك بسدي. حدك تعرف اظن وانا عرفت حدي، وكل من بأمره بعد خلصنا دار الأمر والقادة والجندي. يا البوستك للهثر ليها السعب خدي، من انطيتني انت الظهر كبرا هدومك كنت لابس هن بقدي. وزيت نارش عجب وقت الخلق من نجت بجفوفها تهدي. ووديت زاج الهلي وبرجله كان الظرف، بس من عرف عملتك نص الطريق ورجع ما يقبل يودي. وديت زاج الهلي وبرجله كان الظرف، بس من عرف عملتك نص الطريق ورجع ما يقبل يودي. هاي الرسالة اللي بقت واسمعها من عندي، يل شفت نفسك علي الحاسبك منه. من صار وقت الزعل غير عيون السهر، واللون بيه انصبح احمر من الحنة. ونيت وانت بدوي عاجز وجاه الغزو، وذبحوا اهله ومشوا وما حد سمع ونه. وشديت جرحك بدي من ثوبنا اللنة، ومن صار بي الجرح جيت انت تتغنى. يا الباقي قصة قلب ما في دكاني بعد، روح لهذاك الحضن يا رب تتهنى. واخيرا العتابة. يلو بالحي ذكرناهم طفل حي، اهل الهلل ما عندهم طفل حي. عليهم نصرخ بصرخة طفل حي، بجولو يم الذياب ارتمى. وفراقك هدلي قوتي ما هي قوتي الحين، وكان عينك ما قوتي. شظن صباي يرجع ما قوتي، والا كان ما احب انحدر. السلام عليكم.